بسم الله الاخوان، توكلنا على الله. اليوم عندنا شقه للبيع في الطابق السفلي في منزل كيتكون من شقه واحدة في كل طابق. كاين غير ال première وال deuxième، هادو هما الجيران ديالك. هاد l'appartement اللي جات في الطابق السفلي المساحة ديال 77 متر. على المدخل كنلقاو douche، toilette، وفيها الدعم بطبيعة الحال. هنا غادي نلقاو صالون اللي كبير تبارك الله، يعني صالون كيجي ممتاز، التفريشه غتكون فيه زوينة بزاف. وهنا عندك بلاصة ديال شي بلاكار ولا شي حاجة ديرها هنايا. للعلم عندك 3 chambres وعندك deux salles de bain. عندك ال chambre الاولى هي هذه. ال qualité ديال الصباغه الاخوان راه زوينة بزاف، راه مخدومة بواحد ال qualité اللي زوينة بزاف. chambre parentale هي هذه، كتجي كبيره، فيها ال dressing ديالها بطبيعة الحال وفيها الدوش ديالها. مساحة 77 متر، lotissement ابرار، مدينة برشيد. الثمن ديال 48 مليون سنتيم، وعندك الحق في الدعم ديال 7 مليون سنتيم، يعني 48 نقص منها 7. هذه ال chambre الثالثه. وهنا غادي نلقاو المطبخ تبارك الله اللي كيجي كبير. عندك بلاصة ديال التريو، بلاصة ماكينة الصابون، بلاصة الثلاجه. وهنا عندك la cour، وهنا عندك بلاصة ال chauffe-eau، وكيبقى عندك الحق في السطح بطبيعة الحال. lotissement ابرار، مدينة برشيد. كان معكم كريم العبدي، الرقم ديالي 0707 47 73 01. تهلاو في روسكم.